السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما سألتش نفسك ليه أنت اتولدت في المكان ده تحديدا؟ وليه الراجل ده هو اللي أبوك؟ والست دي دونا عن نساء العالم كله هي اللي أمك؟ ها؟ ما سألتش نفسك ليه ربنا عز وجل اداك الصورة دي والهيئة دي والشكل ده تحديدا؟ ليه دول هم اللي اخواتك ودول قرايبك ودي بلدك ليه؟ أنا عايز أفهم. الساعة اللي حضرتك اتولدت فيها دي اتولد فيها آلاف العيال على مستوى العالم، ها؟ ليه انت اتولدت هنا واللي اتولد في امريكا واللي اتولد في باريس واللي اتولد في امستردام والبلاد الحلوه دي ليه انت هنا؟ ما انا عايز افهم. واللي اتولد في عشه ده ايه ذنبه؟ واللي اتولد في قصر ايه عمله عشان يتولد في قصر؟ بصراحه السؤال ده منطقي جدا وممكن يكون خطر في بال ناس كتير، ولكن القران الكريم مذهل وبيجاوب على السؤال ده وغيره، وكل سؤال بيجاوب عليه بطريقه مذهله وبما لا يدع مجال للشك في قلب اي حد. تعال معي بسوره الانعام الايه 165. ربنا عز وجل بيقول: وهو الذي جعلكم خلائف الارض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما اتاكم ان ربك سريع العقاب وانه لغفور رحيم. ايه معنى الكلام دي؟ معناها خلائف الارض يعني انتوا اللي بتخلفوا ربنا في حكمكم للارض، انتوا اللي بتتولوها وتسيطروا عليها وتحكموها. جعلكم خلائف، ربنا بيكلم الناس كله، فلما يقول جعلكم خلائف يعني كلكم متساويين في الخلافه، ادي واحده متساويين اهي واحده. لو بصيت ربنا عز وجل بيقول ورفع بعضكم فوق بعض درجات، ايه معناها؟ يعني لو انت مميز في حاجه معينه وغيرك مميز في حاجه تاني، فانت بقيت اعلى منه درجات في الحاجه اللي انت مميز فيه، وهو بيجي اعلى منك درجات في الحاجه اللي هو بيجي مميز فيه، وبالتالي انتم متساويين. ادي الثاني. ربنا عز وجل يقول ليبلوكم فيما اتاكم. ليبلوكم يعني يختبركم، هيشوفكم هتعملوا ايه، هتعمل ايه في اللي هو اداهولك دي. فيما اتاكم دليل ايوه على ان ده نصيب وقدر من ربنا عز وجل. وبما ان ربنا عز وجل يقول ولا يظلم ربك احدا، يبقى كلكم متساويين. ادي الثالثه. ان ربك سريع العقاب وانه لغفور رحيم. هنضرب مثال بسيط علشان خاطر الصوره تتضح اكثر. في كره القدم المدير الفني لما بيختار التشكيله بيختارها بناء على ايه؟ على امكانيات كل واحد وبيحطه في المكان المعين، يعني بيحط ده في راس حربه وده وينج وده باك بناء على امكانياته. فلو مثلا ده باك وده مثلا صانع العاب، فده صانع العاب علشان خاطر هو بيعرف يراوغ ويسلم ويستلم كويس ويوصل للجون، وده باك علشان خاطر هو سريع وعشان خاطر بيعرف يرفع كويس وبيعرف يدافع وقوي وكذا. فلو جاء الباك وقال انا عايز ابقى ايه؟ صانع العاب، ايوه هنقول له والله انت لو بقيت صانع العاب هتفشل لان ما عندكش امكانياته. طب يقول لك انا ليه مثلا ما بقيش عندي امكانياته؟ ايوه انا بحب المكان ده وكنت عايز ابقى انا صانع العاب. هيقول لك طب ما انت متساوي معاه، ما بما انه هو بيعرف يراوغ وبيعرف يوصل للجون، ما انت قوي وبتعرف وسريع وكذا، خليك في مكانك. لا لو انت مصمم على المكان دي، طب كلنا لو بقينا صناع العاب، مين اللي هيدافع ومين اللي هيوقف جون ومين اللي صح ولا لا؟ ولذلك ربنا عز وجل يقول رفع بعضكم فوق بعض درجات عشان مبدا التكامل في الدنيا، كل واحد يعمل حاجه عشان مبدا ايه؟ مبدا التكامل. وبالتالي كل الناس متساويه. ده بالعكس انت لو شديت حيلك في مكانك ممكن بكره وبعده تبقى احسن منه بمراحل، ممكن تحترف وتشتغل في اكبر الانديه في العالم وهو يفضل محلك سر، صح ولا لا؟ ممكن انت بكره وبعده بعد 10 سنين تبقى رئيس النادي وهو قاعد على القهوه، صح ولا لا؟ ولذلك كل واحد مش يبص على المكان اللي هو فيه، يبص على نفسه هو بيعمل ايه في المكان اللي هو فيه، هو بيشتغل ازاي. ربك ما بيظلمش حد، بل بالعكس ممكن يكون ابوك اللي مش عاجبك ده سبب في دخولك للجنه، وسبب انه بكره وبعده يجيب لك سعاده عن طريق عيالك لما تربيهم كويس وتطيع والديك، ايوه وتبر والديك، بكره هم يردوه لك، يبقى هو ايه؟ كان ده سبب في دي، صح ولا لا؟ ممكن امك العيانه اللي انت تعباك معاها في المستشفيات والدكاتره تكون سبب في دخولك الجنه، وسبب ان ربنا عز وجل ما يبتلكش بالامراض، فدي مكان دي، صح ولا لا؟